بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد فإن كتاب اللمحات تأليف الإمام الأكبر حجة الله على العالمين شاوري الله الدهلوي كتاب فريد في بابه وأنيق في مباحثه طويل الجيد في أقرانه تكلم فيه عن الموجودات والعلاقة بينها وما يجري من قضاء الله في الكون وما يترتب عليه من التغيرات في هذا الكون كما أنه جمع بين آراء العلماء من الحكماء وفلاسفة الإسلام سلفا وخلفا بتعبيرات ضائعة قد لا نجدها عند أهل التصانيف الآخرين، كما أنه وضح أهمية الرسالة وتطور الشرائع بأدلة عقلية مستندة إلى الكتاب والسنة، ولزوم اتباع الشريعة المحمدية، على صاحبها ألف ألف سلام وتحية، ووضح الموجودات المتكثرة والمتنوعة، وربطها بالشخص الأكبر. وسريانها فيه وظهورها في الكون وما يتعلق بالتدبير الإلهي وتكلم عن التجلي الأعظم وأطوار تدلياته في الموجودات وهذه المباحث لغموضها وجدتها وعمقها كانت تحتاج إلى عالم ذي خبرة وبصيرة ليشرحها ويسهلها لقراء الكتاب فوفق الله الشيخ الأمثل والعالم الأجل اللبيب الألمعي صاحب الفضيلة المفتي عبد الخالق آزاد حفظه الله من كل سوء ومكروه وأيده الله لنصرة دينه شيخ الطريقة الولي اللهية فقام بجهد جهيد لشرح الكتاب وتحقيقه وتعليقه وترتيبه وسماه النفحات شرح اللمحات وقد زين شرحه بمقدمة حافلة بين فيها مكانة الإمام ولي الله الدهلوي من بين أهل العلم عامة وفي علم الحقائق على وجه أخص وأهمية كتابه اللمحات ووجه تسميته بهذا الاسم وتكلم في بداية الكون كما أنه وضح مفهوم الحكمة وأقسامها، وفصل من تعريف الحكمة الإلهية وموضوعها وغايتها، وبين حقيقة الوجود الأقصى من بين كتب الإمام الدهلوي، وأفاد في الموجودات وطبقاتها والممكنات وكمالات الله التي تجري في هذا العالم، ثم تكلم عن الإبداع. والخلق والتدبير والتدلي ولسهولة القارئ، قد قسم الشارح الكتاب إلى خمسة مباحث، أولاً في الوجود وتنزيه الوجود الأقصى وأول الأوائل، ثانياً في حقيقة العالم وتغيراته، ثالثاً ظهور نفس الكلية والحوادث اليومية، رابعاً في شرح أفعال الحق، وحقيقته وحقيقة طبائع الأفلاك والملائكة خامسا حقيقة التجلي الأعظم وأطوار تدلياته وأضاف ترجمة الإمام الدهلوي وآراء العلماء فيه وألحق الفهارس الفنية من الآيات والأحاديث والآثار والكتب الواردة في الكتاب وابرز الاعلام والاماكن وبين مصطلحات الامام المؤلف وفهرس المصادر والمراجع ومحتويات الكتاب فخرج باذن الله تعالى كتابا حافلا جامعا سهلا باسلوب عذب ومنهج قيم جزاه الله عن الامه الاسلاميه خير الجزاء وجعله في ميزان حسناته وتقبله بقبول حسن ونفع به خلقه في العاجله والاجله يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم وارجو ان يتوجه اليه اهل العلم والفضل ويقراوا ويتدبروا فيه نسال الله القبول الحسن والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته